السلام عليكم. بويا الله يعينك، لاباس غاية؟ قالوا لي عندها افضل كسره تاع الزرع في وهران وما على باليش. مرحبا. الله يسلمك. كيما يديو. هاكا شحال tranche؟ الفرق. 1000 فرنك. هيا ديرهم لي هادو. بصح 1000 فرنك رخيصه لا؟ رخيصة، وحدة زيادة حق الطريق، حق اللي قاريت. اه، درت لي واحده زياده تاع الدار. لا، الدار. عاودي الله يحفظك. اول خويا قعد معايا شحال وشريت كثير من طلعت تفضل ترى. هادي بارك الله فيك، الله يجازيك. هذا اولادنا هذا. الله يحفظك. قلت لك انا كيما عطيتني واحده باطل. ربي يعطيك الخير. الله يحفظك. راه باقي لك خبز؟ لا، باقي لي غير كبار تاع طروطو. يعطيك الخير ان شاء الله. كبار شحال باقي لك؟ احسبهم، شو احسبهم. رو كبرت بيا. ابصح ما نغبنكش اولي. لا، ما فيها حتى غبينه، انا كون طلعت لي عليك شتا عندك. مرحبا بك. شحال عندك كلشي؟ كاين 25. كلشي 25. ولي هما زياده، الله يسمح. بارك الله فيك. طيب شو الحاج، هاك هادو حطهم من الفوق. طبعا فوق نمدوهم. يعطيك الصحة. طيب والسلف خليه عندك. صرت خليه. واه. الله يعطيك بارك الخير. الله فيك. يعطيك الصحة. والله يعينك ان شاء الله. يبارك فيك. ولا عجبتني نعاود نولي عندك ان شاء الله. مرحبا بك. الله يحفظك. ودي الله يعطيك الخير. امين امين. هيا بسلامه، الله يحفظك ميمه، صحيتي. حفظك أولي. صحيت بويا، بسلامه.